لا، هل تملك الأسلحة اللازمة لمواجهة المغرب؟ وهل تعتبر خسارتكم أمام المغرب في تصفيات كأس العالم حافزا إضافيا يعني من أجل الثأر؟ لا والله، انا في رايي الخاص انهزمت بالنتيجه، ولكن تعرف قوة الاتحادية تاع واسمه المنافس تاعنا، راهم قوة الان في افريقيا، قوة ضاربه يعني في كره القدم، فهمت؟ والانسان كل واحد وقته. احنا حبينا نلعبوا مثلا على الساعة 2 زوالا، لعبونا هما على 10 تاع الليل ولا 8 تاع الليل. هما الان هم اللي هم يعني كما يقولوا راهم يسيروا في الامور تاع الكره تاع افريقيا. واش تحب نقول لك، احنا انا نتبعوا، احنا من المتتبعين الان، هم الان يفرضوا نفوسهم، فهمت؟ هذه هي الامر، ما عندك ما دير. الحاكم ايضا يفرضوا هما، يختاروه هما، لهذا راح تلعب يعني ضد منتخب كبير وتلعب ضد امور اخرى الخفيه، فهمت لي؟ لفوز المنتخب المغربي.